Salut علاء زلزلي. الترند اللي طالع هلا علاء زلزلي وسمارة الحريري، من بعد الترند اللي كان فارس كرم وميريام فارس. يعني حبينا نخبركم الفضيحة تبعيت علاء زلزلي، ما حدا بيعرف الا موقع شمس العرب، وانا هلا بدي اخبركم شو صاير. انه علاء زلزلي كان الحب الاول بحياتي، كل العالم تعرف انه علاء زلزلي كان الحب الاول بحياة سمارة الحريري. بعدين انه مين قال لك علاء زلزلي انه انت حلو؟ بعرف انه جمهور علاء زلزلي كله نسوان، كل العالم تعرف جمهوره لعلاء زلزلي اكثر فنان جمهوره نسوان. انا ولا مرة شفتك حلو، انا ولا مرة قلت لك انه انت حلو، انا على طول بقول لك يا علاء زلزلي انه اجمل شاب بحياتي شافته عيوني هو علاء زلزلي. من اول من انا وحبيتك لحد اليوم بعد عيني ما شافت شاب اجمل من علاء زلزلي. انت مش بس الفيس بريسلي العرب، مش بس انت ريكي مارتن الشرق، مش بس انت بونو لبنان، مش بس انت سفير الفيرزاتشي عطران، مش بس انت ملك المسرح، ملك جمال الشباب والاناقه، انت قمر النجوم، اجمل شاب شافته عيوني. على طول كل ما بشوفك من اول ما تعرفت عليك لحد هلا بعدني بقول لك اجمل شاب شافته عيوني هو علاء زلزلي. وانا بدي اقول لهم للجمهور والمعجبين فيي، انا لو لقيت شاب اجمل من علاء زلزلي من زمان كنت ارتبطت، بعدني ما لقيت واحد احلى من علاء زلزلي. يعني حلوا عني، حاج تتقدموا لي، ما لقيت واحد اجمل من علاء زلزلي لحتى انغرم فيه. اما الفضيحة الكبيرة اللي انتم ناطرينها عبر موقع شمس العرب هو الزلزال الكبير بده يضرب كل الدنيا، اقوى من الزلزال اللي ضرب تركيا. انه علاء زلزلي ملك المسرح خبرني انه عم بيعمل سيدي بده يكسر الدنيا. هيدي الخبرية ما حدا بيعرفها الا عفريتة البلد، خبرني اياها ابو الزلازل. وقريبا شي اسبوع بده ينزل هيدا السيدي ويكسر الدنيا، اقوى من سيدي يا حنون وتقبرني وتدللي على زلزلة والاغاني يلي كانت يغنيها ابو الزلازل ويهتز المسرح والدلعونا واللي بتنطروها. قولوا عفريتة البلد قالت. فا اكبر من هيك فضيحة؟ هيدا ترند بحد ذاته. فابو الزلازل ما بيعطي اسراره الا لعفريتة البلد. انا ما كنت بدي اقول لكم، بس موقع شمس العرب هو السباق، فانتظروا الضجة الاعلامية الكبيرة. الزلزال بده يضرب بقوة من موقع شمس العرب. الملك علاء زلزلي يقبرني انا حبيب قلبي قد ايه بحبك. انا على فكرة ولا مرة ولا مرة بحياتي بتذكر انه انا والملك ملك المسرح علاء زلزلي بحياتنا تخانقنا. لك يقبرني ربك ما احلاك انت يا ابن الجنوب لبنان، انت هون يا علاء زلزلي والله العظيم. على فكرة علاء زلزلي من اجمل منطقة من دير قانون النهر من جنوب لبنان، انت هون بقلبي جوا حبيب قلبي. انا حب الاول علاء زلزلي، يعني كيف ما بدي احبك، انا بحبك كثير. انا ابو الزلازل ناطرينك على موقع شمس العرب.